الشاتين يوم النحر أحب إلى الله من إراق الدم وإنه لا يأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها وإن الدم لا يقع من الله بمكان قبل أن يقع بالله وأطيعوا بها النفسا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي؟ قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا فما لنا بها يا رسول الله؟ قال بكل شارة حسنة. قالوا فصوه يا رسول الله. قال بكل شارة من الصوف حسنة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام من وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يعذر مصلانا.